بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم أبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. ما وكان الله بكل شيء
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى كان بالمؤمنين رحيما هو الذي يصلي عليكم هو الذي يصلي عليكم هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما تحيتهم يوم يلقونه
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا وداعيا إلى الله